في قصة اليوم راح نتحدث عن جريمة قتل حدثت لأم وطفلها في ستينات القرن الماضي، والأغرب من هذا تم اكتشاف هاي الجريمة بعد مرور 30 سنة من حدوثها. قصة اليوم جميلة ومميزة، حضر نفسك هالحلقة وجيب مشروبك المفضل. بس قبل لا نبدأ بالقصة أريد كلكم تخلون لهذا الفيديو لايك، تفجرون هذا الفيديو باللايك. خليتوا؟ يلا بسم الله نبدي بالقصة. في تاريخ 1999 وفي أحد ضواحي مدينة نيويورك الأمريكية، رجل اسمه رونالد كان مشغول بتنظيف بيته وتجهيز أغراض المنزل، لأن قرر يبيع بيته ويسلمه بشكل كامل ونظيف إلى المالك الجديد. وبعد ما اكتمل من التنظيف شاف إنه لازم يلقي نظرة أخيرة للقبو اللي موجود تحت المنزل، وهذا القبو كان مأجور من زمن بعيد وما حد يوصل له. وفعلا رونالد نزل للأسفل على مود يشوف القبو وينظفه إذا كان بشيء. وأثناء ما رونالد ينظف لاحظ وجود برميل معدني ما مفتوح من زمن بعيد، او بالاحرى انه هذا البرميل يعود للمالك الاول اللي باع البيت عليه. وهنا رونالد لما شاف البرميل كان مجبر على ازالته من مكان، لان المالك الجديد اشترط عليه انه يستلم البيت فارغ. وبالفعل حاول انه يتخلص من هذا البرميل اللي كان على حد كلامه ثقيل جدا، لكن على اي حال قدر هو بشق الانفس انه يطلع هذا البرميل للخارج ويوصله الى حاوية القمامة اللي موجود امام المنزل، على امل انه عمال النظافة يشيلونه وياه. لكن هنا رفضوا عمال النظافة انه ياخذون البرميل بسبب وزنه، حتى هم كتبوا على ورقة انه البرميل ثقيل جدا، وخافوا من وجود مواد كيميائية سامة بداخله. رونالد لما شاف ردة فعل عمال النظافة على الموضوع قرر انه يقوم بنفسه بفتح هذا البرميل ويفرغ محتواه على مود يكون سهل النقل. وبالفعل قام رونالد باحضار اداة الفتح او المطرقة وبدأ فتح هذا البرميل. ولما هو يفتح بهذا الغطاء طلعت رائحة كريهة جدا، لكن هو استمر في فتح هذا الغطاء على مود يفرغ محتوى البرميل. والغريب انه اكو سائل اخضر بدأ يطلع من البرميل. والمفاجأة الصاعقة رونالد انه شاف جثة امرأة موجودة داخل البرميل، وبنفس اللحظة وبدون اي تردد اتصل بالشرطة. تخيل انك تاكل وتشرب وتصحى وتنام في بيت موجود به جثة لمدة 30 سنة وانت ما تدري. صراحة مجرد التفكير بالموضوع وحده شيء مرعب. الشرطة بعد ما تلقت البلاغ اجت بسرعة لبيت رونالد على مود يحققون وياه وينقلون البرميل وبالجثة اللي بيه الى مكتب التحقيقات الجنائي على مود يعرفون شنو نوع هذا السائل الاخضر والمن تعود هاي الجثة، لان الجثة ما كانت متحللة بالكامل، كانت اكو اشياء بسيطة واضحة منها. وهذا الشيء كان مهم جدا عند الشرطة. وبعد الفحص تبين ان هاي الجثة تعود الى فتاة لاتينية وعمرها بالعشرينات، وكانت الملابس اللي لابستها يعود طراسة الى فترة الستينات. يعني الموضوع والقتل صاير من زمان جدا. وقدرت الشرطة معرفة ايضا سبب الوفاة، واللي شخصوها على انها ضربة قوية على الراس. وبينت الاشعة انه هاي الفتاة كانت حامل بالشهر التاسع، بل هي على بعد ساعات قليلة من وضع مولودها الاول. وايضا وجدوا داخل البرميل ورقة بها تواريخ وارقام هواتف وخواتم للنساء. راح تقول لي دقيقة يا محمد، احنا حددنا كل التفاصيل واحداث الجريمة، لكن اكو معلومة واحدة مو واضحة، منو صاحبة هاي الجثة ومنو اللي قتلها وشنو السبب؟ هاي التفاصيل بذاك الوقت كانت صعبة جدا على الشرطة، او بالاحرى مستحيلة، لان ماكو اي دليل ممكن من خلاله يتوصلون للحقيقة الكاملة. حتى الورقة اللي لقوها داخل البرميل كانت غير صالحة جدا، وكل الاشياء المكتوبة عليها مو واضحة. تخيل ورقة داخل برميل لمدة 30 سنة، شنو راح يبقى من عندها؟ حتى لو كانت هاي الارقام اللي بالورقة واضحة، ممكن يكونون اصحاب هاي الارقام متوفين او منتقلين لمكان اخر، لان احنا نحكي عن تاريخ قديم جدا. الخيار الوحيد اللي كان متوفر امام الشرطة هو سؤال الجيران، لكن بعد التحقيقات وياهم ماكو اي واحد من الجيران متذكر ولو شيء بسيط، لان مثل ما قلت لكم الجريمة صايرة قبل 30 سنة، يعني ممكن اصلا قبل لا يسكنون بهاي البيوت. لكن استمرت الشرطة بالمحاولة للحصول ولو على خيط بسيط. فكروا افراد الشرطة بالرجوع للبرميل اللي وجدوا به الجثة، لان بعد البحث عن تفاصيل البرميل اخيرا وجدوا بعض التفاصيل اللي ممكن تساعدهم. عرفت الشرطة انه هذا البرميل انصنع في عام 1965 وكان يستخدم في نقل الاسباط. اما السائل الاخضر فكان هذا السائل يستخدم بصنع الاشجار الصناعية او البلاستيكية، وهذا السائل توقف انتاجه في عام 1971. وايضا معلومة اضافية انه هذا البرميل كان مرسل الى شركة اسمها ماني روز بلاست، وهاي الشركة تم اغلاقها في عام 1971. وصاحب هاي الشركة رجل يدعى وارد ألكنز، وهو ايضا المالك الاول والاصلي للمنزل اللي وجدوا به الجثة. صاحبنا رونالد اللي عثر على الجثة هو كان مشتري البيت قبل 30 سنة من ألكنز. هسه بدأت الصورة تتوضح شوية شوية قدام الشرطة، صاروا تقريبا عارفين انه ألكنز له علاقة بهاي الجريمة، لكن لحد الآن ما عندهم اي دليل اساسي او قوي لإدانة ألكنز او القاء القبض عليه. المهم بعد انتشار الخبر وتفاصيل الجريمة على التلفزيون والاعلام، تلقت الشرطة اتصال هاتفي من شخص مجهول الهوية، وهذا الاتصال يقول انه صاحب الشركة ألكنز
ألكنز كان بعلاقة مع امرأة لاتينية تعمل عنده في فترة الستينات، والبرميل اللي نشرت صورته الشرطة على التلفزيون هو نفس البرميل اللي كان موجود بالمصنع خلال ذيك الفترة. رغم أنه هذا الاتصال كان مجهول وغامض، لكنه أكد شكوك الشرطة على ألكنز، وقرروا على السريع أن يحققون وياه. وبعد البحث المتواصل اكتشفوا أن ألكنز ما زال على قيد الحياة ويبلغ من العمر 71 سنة. وانتقلت الشرطة بشكل مباشر إلى بيت ألكنز وبدأوا يحققون وياه، ولما سألوه على الفتاة اللاتينية اعترف أنه كان يعرفها، لكن الآن ناسي ملامحها أو شكلها أو وين أصلا ساكنة. وبعد عدة محاولات من استجوابه شافت الشرطة أنه كان متوتر جدا ويتعرق بشكل رهيب، وهنا الشرطة طلبوا منه طلب ذكي جدا، وهو أخذ عينة من دمه على مود يطابقون الحمض النووي مالته بالحمض النووي الخاص بالجنين اللي وجدوه داخل البرميل. لكن ألكنز لما سمع هذا الطلب عصب جدا وطلبوا من الشرطة أن يغادرون المنزل قبل عودة زوجته. وبعد ذهاب الشرطة مباشرة قام ألكنز بركوب سيارته والتوجه إلى أقرب محل لبيع الأسلحة الحديثة. اشترى بندقية وتوجه لسيارته وأطلق النار بكل سهولة على نفسه ومات من تحت. ولما وصل الخبر للشرطة انه ألكنز انتحر، على طول اخذوا عينة دم من عدة على مود يفحصوه، والمفاجأة الكبرى ان النتيجة كانت مطابقة 100%، وهذا يعني انه ألكنز والد الطفل. هنا صارت الشرطة عارفة انه الفتاة اللي وجدوها داخل البرميل هي عشيقة ألكنز وان الجنين هو ابن ألكنز. لكن الموضوع اللي ما حد عارفه لحد الآن هو هوية الفتاة المقتول، لأن بكل اختصار الشخص الوحيد الموجود بهذا الكوكب ويعرفه مات من تحت. كل الطرق أصبحت مغلقة قدام الشرطة لمعرفة الفتاة، وخطرت فكرة ببالهم انه يرجعون للورقة اللي وجدوها داخل البرميل، لان بيها تواريخ وارقام هواتف، وقالوا انه ممكن نحاول بيها ونعرف هاي الارقام علما تعود. بعد عدة محاولات ابتسم الحظ امام الشرطة، لانهم اخيرا اتمكنوا من الاتصال باحد هاي الارقام، وكانت صاحبة هذا الرقم امرأة تدعى كاس. عرفت عن نفسها وقالت انه هي صديقة هاي المرأة المقتولة. والان راح نحكي عن الجزء المنتظر بهاي القصة. ادري انكم متحمسين، خلوا بالكم وياي. من هي صاحبة الجثة داخل البرميل؟ اسمها رينا مارتين، من مواليد 1941، وولدت في دولة السلفادور اللي تقع في قارة أمريكا الجنوبية. ومن أول يوم ولدت بيه رينا إلى حد ما صار عمرها 25 سنة كانت بلاد السلفادور تعاني من مشاكل سياسية واجتماعية صعبة جدا، وفكرة الهجرة من البلد والانتقال إلى بلد ثاني هي حلم يراود الجميع حرفيا. ومنهم رينا اللي طلقت من زوجها في عام 1966 بسبب اكتشافها خيانته إلها. مرت بأوضاع صعبة جدا، منها حالة البلاد اللي تعيش بيها، ومن جهة ثانية حالتها النفسية الصعبة بسبب طلاقها. فقررت أن تقوم بالهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، وتحديدا إلى مدينة نيويورك. وأول ما وصلت هناك اشتغلت كمربية أطفال في أحد المنازل، لكنها ما طولت بهاي الوظيفة لأن كان طموحها عالي جدا، وطموحها كان هو العمل بالموضة والأزياء. وأثناء هذيك الفترة تعرفت على كاسي صاحبتنا اللي اتصلوا بها الشرطة وقادتهم إلى هاي المعلومات. كاسي أيضا كانت من دولة السلفادور، وتعرفت على رينا بذاك الوقت، بل حتى قامت بتعليمها اللغة الإنجليزية. وبعد فترة من الوقت صارن صديقات مقربات من بعض، بل حتى إن كاسي ساعدت رينا بالعثور على وظيفة في مصنع البلاستيك. هذا مصنع البلاستيك هو نفس المصنع اللي ملكه ألكنز. بعد ما اشتغلت وياه رينا اعجب به واعترف لها بحبه، وقالها إنه هو شخص متزوج وعنده 4 أطفال. ورينا كانت تنطي الأخبار أول بأول إلى صديقتها كاسي وتقلها عن علاقتها بألكنز صاحب هاي الشركة. ومع مرور الوقت أصبحت رينا حامل الطفل من ألكنز اللي كان واعدها بالزواج، لكن ما وفى بعده. حلوة هاي ما وفى بعده، مو عجبتكم؟ المهم لما مرت 9 شهور على الحمل، قامت رينا بالتوجه إلى ألكنز وقالت له إنه لازم يتزوجون هاي المرة ويوفوا ببعض، لأنها على بعد أيام من وضع مولودها الأول. لكن ألكنز ما كان منطي الموضوع أي أهمية، أو بالأحرى ما مهتم أبد. وهنا رينا فكرت إنه تتصل بزوجة ألكنز وتقلها بكل الموضوع. ألكنز لما عرف بفكرة الاتصال بزوجته عصب هنا وقام بتهديد رينا بقتلها وقتل طفلها. رينا لما سمعت هذا التهديد المباشر، وخاصة إنه هي ما عندها سند، لا أب ولا أم ولا عائلة، وفي بلد غريب وهي أساسا داخل هذا البلد بطريقة غير شرعية، شعرت بالخوف وعدم الأمان. توجهت إلى صديقتها كاسي وأخبرتها بكل الموضوع. ولما طلعت من بيت كاسي بذاك اليوم ما رجعت أبدا، اختفت عن الأنظار بشكل نهائي. كاسي راحت على شقة رينا على مود تبحث عنها، لكنها ما وجدتها أبدا. مر اليوم الأول والثاني والثالث ورينا مختفية عن الأنظار. كاسي هنا اتصلت بالشرطة وخبرتهم عن الموضوع، لكن حتى الشرطة ما انطوا الموضوع أهمية، لأنها كانت مواطنة غير شرعية وما عندها جواز سفر ولا هوية أمريكية. وإذا نحكي عن موضوع العنصرية، فالشعب الأمريكي يجي بالمرتبة الأولى بدون منازع. بعد مرور الأيام والأسابيع والأشهر، شافت كاسي إنه ماكو أي تجاوب من قبل الشرطة،
فقدت الأمل كليا بالعثور على صديقتها رينا، وقامت تنطي احتمالات أنه ممكن هربت إلى مكان بعيد أو حتى عادت إلى بلادها السلفادور. هنا قامت كاسي بإخبار عائلة رينا بكل التفاصيل. أقصد بعائلتها هي والدة رينا اللي كانت تتصل يوميا على كاسي على مود تعرف آخر تفاصيل العثور على ابنتها. وبعد انتهاء التحقيقات وإغلاق القضية، قامت الشرطة بإرسال جثة رينا إلى بلادها الأصلي السلفادور على مود تدفن في وطنها وبين عائلتها. وهنا السؤال اللي ممكن تطرحوه أنتم هو شنو أكو واحد من عائلتها عايش لحد الآن؟ إي نعم، كل عائلتها عايشة لحد الآن، وخصوصا والدتها اللي كانت موجودة وقت دفنها. ظلت تنتظر رجوع بنتها حتى بعد مرور 30 سنة من اختفاء. والمحزن بالموضوع رجعت للبيت وهي ميت. والمحزن بعد أكثر بالموضوع أن والدة رينا توفت بعد مرور فترة قصيرة من دفن رينا، وبالنهاية اندفنت إلى جانب ابنتها وتم إغلاق القضية بشكل رسمي. الجزء الغامض بهاي القصة بالنسبة لي هو المتصل الغامض والمجهول، المتصل اللي قال أنه ألكنز كان على علاقة مع فتاة لاتينية. برأيك منو ممكن يكون هذا المتصل؟ اكتب لي بالتعليقات، وإن شاء الله تكونوا استمتعتوا بهاي القصة. وهسه أريد منكم تفجرون هذا الفيديو باللايكات، كلكم تخلون لايك لهذا الفيديو. وإذا أنت من عشاق هاي القصص الغامضة والمثيرة، أنا نصحك أن تشوف هذين الفيديوهات الاثنين، ونشوفكم على خير بإذن الله في فيديو ثاني، ومع السلامة.